الحمد لله رب العالمين الذي جعل لكل شيء غاية واصطفى الإنسان لخدمته وهو الذي يهدي الخطى الصادقة إلى سبيل غاية. وهذه ثمرة من تلك المسيرة دار أسد التي بدأت من بيت صغير حتى بلغت اليوم بحمد الله أرضا واسعة تقارب فدانين تحمل هم الأمة وفكرها. وإن شاء الله ومع ثبات هذا الإخلاص واتساع الجهد والعمل أصبح هذا المكان محيّا للآفاق لم تكن ممكنة من قبل. وقد أنشئ فيه أولا المسجد اقتداء بهجرة النبي صلى الله عليه وسلم، ومن هذا المكان المبارك انطلقت مسيرة تعليم الدين ونشره. وفيه قسم القرآن حيث يحفظ كتاب الله ويتلى كما أنزل عليه، وفيه قسم الكتب حيث يتعلم العلم ويعمل به. كما توفر فيه سكن الطلاب والمطعم والمطبخ، إدارة تنظم شؤونه مع قاعات الحاسوب والمكتبة. فهذه الأساسات الزاهرة هي بشائر لمشاريع قادمة. ومن المخطط بإذن الله إنشاء أقسام علمية متقدمة ومكتبة كبيرة ومرافق تعليمية وخدمية متكاملة ومراكز للدعوة والتدريب، ليكون هذا الشرح منارة للعلم ومصدر إشعاع ديني وفكري. هنا لا تبنى الجدران فقط، بل تبنى الشخصيات وتساوي القيم وتنشأ الأجيال، تكون جزءا من هذا البناء وشركاء في هذا الأثر المبارك.